قداش تقعد تغني؟ انت تعرف كي تبدا sur scène هكا والضوء طافي، يقول لك 4 3، تدخل هكا على اعصابك انت، تونس الكل باش تتفرج فيا، امي وبابا وخالتي، تبدا تعمل هكا وما تقول لا لا امل امل لا. هكا الحالة صارت. وبعد عندي غزره، انا شفتوها في الفيديو بتاعك، شو بقلة لها لازمني نغني يلا sometimes هكيك عملت. والحمد لله تعديت ça va. علاش حماقي مش سميرة سعيد؟ هو الناس شافت بابا قال حماقي، معناها تخش علينا فما télépathie بيناتنا، وهي بالزهر جات، ما نعرفش انا كي غزرت بالاحساس قلت حماقي. وراو لازمكم تعرفوا ما بال pression هذيك ما تسمعش، ماكش مركز، ما تذكرتش حتى شنو انا قلت، راه ما نتذكرش برشا الكلام اللي تقال. نعرف كي عملت كي قلت وبربي كيف يلا حماقي. كيف تغني؟ نسيت اللي انت نسيت كل شيء ولا لا؟ نسيت، وال prestation اللي شفتوها بالحق من قلبي، معناها غنيت نتاع انا نحب نجي ل The Voice، نحب نعمل جو، نحب نغني. لا تتحسن. كملت الاخر بالعمل قلت لهم ايا نروح انا توا، نسيت اللي لازمني نختار. يا اخي توا en fin de compte احلام دارت لك ولا دوروها بالسيف؟ لا لا دارت، هي قالت 1 2 3 باش يا اخي هما يا اخي هو شد لها يديها حماقي. مالا داروا لك الاربعة en fin de compte. عملت full. Bravo. نلعب.